اهلا وسهلا بيكم. هنعمل النهارده المنين او القراقيش، المحشيه والساده بطريقه ان شاء الله هتعجبكم. قبل ما نبتدي نسمي الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. بص، بوريها لكم ان هي مورقه من جوه وهشه. عايزاكم تجربوا الطريقه وتقولوا لي في الكومنتات ايه رايكم. ان شاء الله هتعجبكم. طريقه سهله وجميله جدا جدا جدا، وبالمقادير بالشعره. يعني المقادير اعملها بالظبط وامشي ورايا بنفس المقادير، هتطلع مظبوطه معاكي. هنسمي الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. هندخل على المقادير. معانا 200 جرام زبدة، 200 جرام سمنة، 200 ملي مية، يعني كوباية مية. هنحط الزبدة على السمنة وهنسيحهم على النار. والمية اللي معانا دافية، يا دوب مش سخنة، لا مية دافية. بس هنحط الأول السكر على الدقيق، 6 معالق سكر كبار. هناخد منهم حاجة بسيطة جدا مع المية، يعني عشان تنشط الخميرة. وهنحط معلقتين كبار خميرة فورية، اللي هو بقيمة كيسين. بس هنقلبهم كويس ونركن الكوبايه دي على جنب، تتفاعل يعني تخمر. هنقلبهم ونركنهم على جنب. بعد كده هنحط مع بعضينا الشمر على الدقيق. الدقيق صح، نسيت اقول لكم الدقيق ده كيلو الا كوبايه واحده، يعني 900 جرام دقيق. يعني هنجيب كيلو دقيق ناخد منه كوبايه ونركنها على جنب، هي دي المقدار بالظبط. هنحط ذره ملح، سنه صغيره ملح. وبعد كده هنحط الخميره اللي احنا دوبنا فيها هنحط الميه اللي دوبنا فيها الخميره عشان هنبتدي نعجن. وهنحط السمنه على الزبده اللي سيحناها على النار، سيحناها مش سخناها، يعني يا دوبك ساحت بس. هنعجن بقى العجينه كويس ونركنها على جنب. بعد ما نعجنها هنركنها تخمر. الخميره دي هنخمرها العجينه دي هنخمرها على مرتين. عايزاكم تجربوا طريقه القرقاش دي وتقولوا لي رايكم ايه، واللي يجربها يكتب لي في الكومنتات تحت. ان شاء الله الطريقه دي هتعجبكم وهتنبسطوا بيها جدا. طبعا احنا عجينه القرقاش دي او المنين هنعمل بيها كذا اشكال كتيره، وهتشوفوها معايا دلوقتي بنعملها ازاي. طعمها طبعا انا مش كل شويه اقول لكم طعمها حلو، لا جربوا وانتوا اللي تحكموا. ان شاء الله هتعجبكم باذن الله. احنا طبعا العجوه ديت حاطين عليها معلقه سمنه على النار كده يعني وطرينا العجوه شويه. ده ضروري على فكره. والملبن نفس القصه، بس الملبن مش على النار. الملبن حطينا بردك معلقه سمنه ودعكتها كده بايديا بس لحد ما ملانت شويه معايا. هنعمل كل شكل من الاشكال اللي هنعملها نحطها في صينيه لوحديها. عايزاكم بقى تقوموا كده ايه، تجيبوا كل دقيق او نص كيلو دقيق وتجربوا الطريقه ديت. احنا جبنا صينيه ودهناها زيت زي ما قلنا، وهنرص فيها القراقيش، وهنعمل مع بعضينا شكل تاني. الطعم واحد بس سبحان الله، يعني كل طريقة كل شكل بتعمليه، هي عجينة واحدة بس كل شكل بتعمليه سبحان الله بيبقى فيه طعم مختلف. طعمها بيختلف فعلا حرفيا، يعني بيبقى أحلى. يعني كل طريقة يعني بالملبن مع الطريقة دي بتختلف عن العجوة، بتختلف عن السادة، مش كطعم كمان. يعني هي عجينة واحدة بس الطعم فعلا بيختلف. هنعمل مع بعضينا اللي هي الايه اللي هي زي كعب الغزال، اللي هي الصوابع. هنجيب حتة عجينة صغيرة رفيعة وهنقفلها كويس جدا وهنلفها رول. كل ما ترفعي الرول هيكون احسن، لان الخميرة كده كده بتخمر بتتضاعف مرتين. فرفعي العجينة على قد ما تقدري. يعني انا اول مرة رفعت الرول ده ما كانش بردك الرفع اللي انا عايزاه، بس بعد كده هتشوفوا معايا ان انا هرفعها اكتر من كده. فلما ترفعها اكتر من كده يا دوبك تخمر، لما بتخمر بتدي السمك الصح. اللي بالعجوة هدهنها، هرش عليها مية وبسمسم. واللي بالملبن هخليها سادة. طبعا الشكل دوت بردك في صينية لوحديها، عشان هنا بتبقى تخينة شوية عن اللي هي القراقيش السادة، فهتحتاج السوا بيطول شوية. طبعا درجة الحرارة بتبقى 180. هندهن مية وهرش عليها سمسم. حباها سادة براحتك، ده يرجع لك انت عايزاها. يعني اللي ما بيحبش السمسم هو حر، واللي بيحب السمسم يدهنها مية ويحط عليها سمسم. وبعد كده هنحطها في صينية بردك مدهونة زيت
وبعد كده هناخد عجينة تاني نعمل شكل تاني ايه غير اللي احنا عملناه. هنحط دلوقتي ملبن، هنلفها نفس اللفة بتاعت العجوة اللي هي رول يعني. هنقفلها كويس، وبعد كده برضك هنلفها بقى. المرة دي هوريكم اللفة ديت هتبقى ارفع كمان من الرول اللي فات. كل ما ترفعيها تبقى احسن، بس نخلي بالنا من حتة لما نلف الرول ده، بنخلي بالنا لان الملبن غير العجوة، ممكن يطلع منك وانت بتلفيها، فبنخلي بالنا كويس. هنقطعها بعد طبعا ما نلفها، هنقطعها برضك صوابع ونحطها برضك في صاجة او صينية لوحديها. برضك كل عجينة عجناها نحطها في صينية لوحديها، لان كل العجوة سواها غير الملبن، والسادة غير العجوة كده يعني، المحشي غير السادة. بس بوريها لكم ان هي رفيعة كده بتبقى احلى. هنعمل برضك معانا اللي هي السادة. بلفها كده ليه؟ عشان تطلع مورقة من جوه. بلفها كذا لفة من جوه عشان تبقى مورقة من جوه. هنبطبطها على الرخامة كده، وبعد كده ايه نعملها بالسكينة صواب. هنسويها، احنا قلنا قبل كده في الفيديو هنسويها على درجة حرارة 180. مش عايزين النار عالية عشان دي قراقيش. لو قرص النار بتبقى عالية. هنرصهم وهنسيبهم يخمروا بقى لتاني مرة. خمروا معانا، هنحط بقى اول صاجة عملناها او اول صينية قطعناها هنحطها في الفرن. استوت وطلعناها ايه مع بعضينا. سواها كده مظبوط. شوفي السوا مظبوط بالشعرة. بسم الله ما شاء الله. ايه رأيكم في الجمال بقى ده والحلاوة؟ جربوها تعجبكم قوي. انا كده بوريها لكم، اعملوها وبالطريقة دي جميلة وهتعجبكم جدا. واللي ما دس لايك يدوس لي لايك وكومنت حلو منكم، واللي ما اشتركش في القناة يشترك.